أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال ولن ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات ونقص من الأموال والأنفس والأنفس والثمرات وبشر الصابرين وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين إذا أصابتهم مصيبة أصابتهم مصيبة أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله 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 فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فما فما فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف
يطوع أن يطوع أن يطوف بهما. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف وأن يطوف بهما. فلا جناح عليه أن يطوف بهما. فلا جناح عليه فلا جناح عليه أن يطوف بهما. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. ومن تطوع ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. ومن ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. ومن غنى करे تطوع ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم. दोबारा शुरू से पढ़ते हैं. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. बस अब आपकी आवाज कट गई है, दोबारा बोल। अब आवाज आ रही है बेटा? अब आवाज आ रही है जी आपको? अब आ गई। जी अब आ रही है। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. وبشر الصابرين.
وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة الذين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة ورحمة وأولئك وأولئك هم المهتدون وأولئك هم المهتدون إن الصفا والمروة من شعائر الله إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما فمن حج فمن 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 قلنا فمن نيوم حج فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم